السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كلشي مزيان؟ صحة مليح. المهم غادي نوريكم الخدمة ديال الشطابة والنظافة كما كتشوفوا. غادي نوريكم دابا وتشوفوا بعينكم. اليوم هاد الشارع اللي شطبت انا اليوم بديت فيه كما كتلاحظوا، ها هو الشارع اللي شطبته انا، شتيتو؟ هانتو كلشي فين، هانتم الشارع، هذا الشارع شطبتو اليوم تقاديت هذا الشارع، اليوم اللي خدمت فيه، بديت فيها الاخوان ديالي، كلشي مزيان لكن الحمد لله بخير. النظافة هي هذيك في البلاصة ديالها. ايوا ملي يعني انا عندي الخدمة قديم، حيت خدام انا مع الشركة ديال ابي وينات ابيرضا، ملي كانت ابيرضا كانت بيوليا، دابا كازا تكنيك راه ما بغاوش يردوني، وقع لي المشكل بالنسبة مع هذيك المرة اللي كانت عندي ما تفاهمناش في الزواج، بغينا باش نتفارقوا كل واحد يشد الطريق ديالو، هادشي اللي كان. ايوا دابا حيت هي اللي مصيفطتني للحبس وخسرت الخدمة ديالي، حيت لو كان ماشي هي كان بقيت في الخدمة ديالي كما كتشوفوا نتوما راكم عارفين. ايوا واش غدير؟ المكتب اللي مكتب دابا المكتب كتابت عليا، ايوا ولكن حتى هي كبيرة، حيت مثلا هي عندها ملي تزوجتها انايا كانت عندها 41، ودابا حاليا من هذاك الوقت حتى لدابا، دابا في شهر 6 اللي طلقت، في شهر 6 نهار 14 هذاك شهر 6 اللي فايت، دابا حنايا في 2014. وما بغاش هي، حيت ما بغاش هذاك النهار فاش رفعت انا الدعوة، حيت داروا عليا 5,300,000، داروا عليا 5,300,000 باش حكموا عليا بالنفقة 70 فرانك 50 فرانك، كون 50 فرانك ديال البنت كنت déjà غادي نخلصها، وداروا لي 70 فرانك للمراة باش كنت خدام الشركة ديالنا، 70 فرانك ديال المراة 50 فرانك ديال البنت، كاع 50 فرانك ديال البنت غادي تخلصها، انا نقدر نخلصها، ولكن هي ما كتهمش. دابا دوزت شهر ديال الحبس، حيدوا له 70 فرانك مشات له، يعني حيدوت له فاش دوزت شهر، بقات غير 50 فرانك اللي غنخلص. وفاش انايا دخلت فوينات في 2017، يعني فاش شهر بعدا شهر ديال 5، شهر 5 في 5، وفاش خرجت من الحبس في شهر 6، شهر 6 في 4، وفهمتي ولا؟ فاش دوزت عاود شهرين الاخرى بوحدها، شهرين بوحدها ماشي ديال السونان الاخرى بوحدها، يعني ما وصلش شهر 9، كان على نهار 20 في 8، ما بين بحال خرجت من الحبس رجعتني عاود وحيدوا له المتابعة. باش حيدت له المتابعة رفعت الدعوة ديال الطلاق، والزواج ديالنا فاش ما بغاش طلق داز بواحد المدة، يعني مده ديال 11 سنة دابا. ايوا ديك الساعة فاش 11 سنة دابا، 11 سنة من دابا هذاك الوقت 2013 من حتى هذا الشهر 2023 في شهر 6 نهار 14 اللي كانت عندي الطلاق، دابا تقريبا هذيك 11 عام. ايوا هادشي اللي مكتب. كون هي غادي تقول له انايا غادي يعطيني الصداق ديالي مليون فرانك ديال الصداق، كون غادي نخلصو. دابا حاليا كنت خدام مع الشركة، الخدمة مشات، اش غندير انا؟ المكتب اللي وقعني يعني انا كنت ضمنت هكاك، كون ما ضمنت هكاك يعني ما نمشيش للحبس، كون عطيت له 50 فرانك ديالو، كون عطيت له الصداق ديالو، نقولوا 1,300,000، نقولوا مليون فرانك ديال الصداق، 300 فرانك ديال العيد، صافي هادشي اللي باش. هو المحكمة تقررت باش 5,300,000، خلص 5,300,000 وزيد له عاد 70 فرانك ديال المراة، 50 فرانك ديال الحضانة ديال البنت. البنت 5000 فرنك بزاف عليه. كون قالت لهم غادي يعطيني 50,000 فرنك ديال البنت، اتفق معايا، تقول له غادي يعطيني 50,000 فرنك، يعطيني مليون و300 فيها الصداق والعده، صافي نتفارقوا بالخير. 50,000 فرنك ديالو شهريا نعطيها له، وانا غادي نبقى في الخدمة ديالي، ما يوقع لي هكذاك. حيت المراة انا كبيره، كنت النهار اللي بغيت نتزوج خطبتها. فاش غادي نخطبها déjà، فاش غادي نخطبها انا كنت في حج جامع في الخميس القديم، في حج جامع عند اختها انت ولا. ايوا المهم كنت عند اختها، مشيت خطبتها، وبالتالي قال لي خويا من العرويه من با، قال لي: يا ودي هذيك الكبيرة كبيرة عليك، خصك شي وحده تكون بعدا الحمد لله باش يعاونوك هما، فهمت ولا؟ يوقفوا معاك يعاونوك، هذيك راه كبيرة عليك. يعني دير شي وحده تكون بعدا عندها 25، 23، 20، ايوا تكون عندها بعدا يعاونوك نسيبك. ايوا اش غندير انا دابا؟ المشكلة وقع اللي وقع. ايوا المكتب دابا هي اللي درت الرساله، سبقت مشات عند باش دير ترفع بيا الشكايه. رفعت بيا الشكاية عند في العروي حنا، فهمتي ولا؟ رفعت بيا الشكاية وجاو دونا من الدار، فهمتي ولا؟ والصونه انا عاوتاني دوزت عاود على الصونه. واش غادي بنادم؟ انا عندي القلب بيض، ما صحابليش غيوقع لي هادشي. كون نديرو اتفاقية ونطلقو، نديرو طلاق اتفاقيه، نخلص له 50 فرانك، هادشي اللي كاين. والمهم هذا ال message اللي كنقول لكم، الخدمة ديالي مشات في الشركه، بغيت يردوني للشركه، فهمتي ولا؟ يردوني الشركه، غادي نخلص النفقه. والسلام عليكم وشكرا لكم. ابيضه، ها هي ابيضه، ها هي، شتيتي ابيضه ولا؟ ها هي.